هي رائعة ولذيذة بزاف. هكاك اقتراح العشاء، يمكن ديروا غوتي وعشاء. والمسمن صراحة كيجي رائع وكيجي ناشف وكيجي مورق من الداخل. غادي نبدا كندلك في العجينه، نجمعها وندلكها. ما تقصحوش العجينه ديال المسمن من الاول، ما تقصحوهاش بزاف، عطيوها غير الدليك مزيان. بعد ما جمعت العجين كنبقى كندلك حتى ندلكها مزيان. ندلكها مزيان ونرجعوا نتلاقاو ان شاء الله. بعد ما العجين تدلك مزيان دهنتها بالزيت وغادي نخليها ترتاح، نغطيها ونخليها ترتاح. وندوزو دابا للحشوه. خديت عندي مقله، خديت واحد جوج بصلات يكونوا صغار او بصله كبيره شلطها. خديت فلفله حمراء وصفراء قطعتهم قطع صغار. يمكن نزيدو الخضره، انا ما كانش متوفره ليا. ضفت واحد شويه ديال الزيت وشويه ديال الملح. هنا عندي معلقه صغيره مع مراش ديال السودانيه، وعندي معلقه صغيره ديال الكمون. نضيف معلقه صغيره ديال التحميره وراس معلقه ديال الخرقوم معرق وراس معلقه ديال الابزار. عندي هنايا قزبور يابس مطحون وغادي نخلط. ونخليه واتت نسنى ديك البصله والفلفله. وغادي نضيف هنايا الشحمه حكيتها بالحكاكه باش ما تبانش الا كنا كناكلو. كاين اللي ما كتعجبوش تبان هكاك غليظه، هي من الاحسن تكون هكا محكوكه. من بعد شكلت الكويرات كما شفتوا خليتهم يرتاحوا. دابا ندوزو نصايبوا الشوربه بما تبرد لنا ديك الحشوه. عندي هنايا الخضار اللي متوفر عندكم واللي كتبغيوه. عندي هنايا خيزو، عندي بطاطا، عندي شويه الفيتا، عندي قرعه حمراء، عندي الكورجيت، عندي بصيله صغيره، عندي واحد العود ديال الكرافس. غادي نقطعوهم غير عشوائيين لان غادي تطحن. والخضره اللي ما كتبغيوش وما كتاكلوهاش ما ديروهاش. هاد الشوربه كتجي صراحه لذيذه وديال هاد الجو. غادي نضيف لها انا واحد جوج دروس ديال الثومه، بصيله صغيره بلا ما تقطعوها بلا ما والو، لان صراحه راه كلشي كيطحن.
غنستمر تنقطع الخضره اللي عندي وندير هذاك العود ديال الكرافت كما قلت لكم. من بعد ضفت الماء الكافي فاش غادي طيب هذيك الخضره، وضفت واحد شويه ديال الكمون، وغنضيف واحد شي رص معلقه ديال الابزار، وضفت زيت الزيتون والملح، وغادي نخليها طيب على عافيه مهيله تطيب لنا هذيك الخضره. يمكن نتوما ديروا طنجره الضغط، يمكن ديروا الكوكوط، انا ما درتش الكوكوط، تما ضفت واحد الضرس ديال الثومه راه ما كيجيش باين، وضفت واحد شويه ديال زيت الزيتون، وغادي نردها طيب. دابا نبدا تنشكل في المسمن، كندير وحده وسط وحده. العجينه راه مطلوقه ما تعذبنا ما والو، والحشوه حتى هي ديالنا بردات. كنبقى نستمر حتى نكمل العجين اللي عندي كامله، كندير وحده في وسط وحده، ومن بعد غادي نديرهم في واحد اللاطه ديال الفران، ونخليهم تيرتاحوا، وغادي نقرصهم باش ما يجيوناش غلاط، وندخلهم الفرن يطيبوا. الفرن كنمشي على لهم من التحت وما نجهدوش عليهم العافيه باش يطيبوا من الداخل ونعطيهم حقهم في الطياب. نوركم مزيان على الجناب، ما نخليوهمش يكونوا غلاط، ونتلاقاو في الشكل النهائي. انا درتهم في اللاطه ديال الفران وغادي ندخلهم يطيبوا. لما طابنا المسمن راه باقي سخون، راه كيجي اكيد تنفخ في الفران كيجي خاوي من الداخل، صراحه كيجي غزال وكيجي مقرمش، كنتمنى تجربوه. ودابا ندوزو الشوربه ديالنا بعد ما طابت، غادي ندير فيها واحد جوج قطع ديال الفرماج مثلث او مربع اللي عندكم، او جبن كريمي اللي متوفر عندكم. غادي نضيف لها واحد شويه ديال لا كريم فريش، وغادي نطحنها، ما ديروهاش جاري باش ما تجيكمش باسله. انا غنطحنها ونرجع معكم. من بعد ما طحنتها، كتجي على هذا الشكل. ما ديروهاش كما قلت لكم، ما ديروهاش جاريه، اللي كانت جاريه ما كتجيش بنينه، تكون عاقده بحال هكا.
وداك الفرomاج ولا كريم فريش كيبننها الصراحه، كتجي الشوربه زوينه. وكانوا هما الاقتراحات ديال اليوم، كنتمنى يعجبوكم اقتراحات هكا للعشاء او غوتي او غوتي وعشاء، لما لا. كنتمنى هاد الشوربه تعجبكم وتجربوها. والمسمنات ديال البصله والشحمه حتى هما جاو غزالين. شكرا بزاف البنات اللي كيشجعوني، شكرا بزاف. الى اللقاء في وصفه ثانيه ان شاء الله.